ايوا اليوم البنات اول نهار بعد العطله، اول نهار مع غنتلاقى مع واحد الزليليل، ولا شي ضلال زليليل. ايوا البنات غنعاود لكم على هاد الزلال اللي تلاقيت معاه مع الصباح. ما قلتي شي كماره اختي، انا فاقده الامل في الحياه وعيانه. ما فين جات النقطه؟ قلت لك اختي انا جايه فاقده الامل في الحياه حتى نتلاقى مع واحد الزلال راكب سنطروه، عرفتوا هذيك اللي فيها الصداع، حتى قال لك انا لا باغي النمره دايز بحال هكا ديك سنطروه، عرفتي ديك الركبه ديال سنطروه داير ديرها ويبيع، عرفتي ديك ما مسموعاش من داك الصوت ديال سنطروه، ولكن انا ودنيا كيجبد بحال داك الشيء. بلاتي ندور شكون هذا اللي كيفسفس علينا. درت بحال هكا، درت فيها قلت ليه سير سير الله يجيبك على خير الصباح هذا.